إذاعة جمهورية مصر العربية من القاهرة تقدم كلمتين وبس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي، عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وسعادة. النهاردة من مطبخ ماما عبير بقى مفيش طبخ. النهاردة في حاجة حلوة قوي هتعجبكم. مين فينا زمان ما كانش بيشغل الراديو؟ مين فينا زمان ما كانش بيصحى الصبح، اللي رايح مدرسته واللي رايح شغله واللي قايم من النوم كده فايق ما كانش بيجيب الراديو كده ويشغل الراديو على إذاعة القرآن الكريم، وساعات بيشغلها على البرامج الترفيهية اللي موجودة في الراديو. مين فينا ما كانش بيشغل الاف ام؟ مين فينا ما كانش بيستمتع بالبرامج التعليمية اللي بتبقى موجودة والبرامج الدينية اللي بتبقى موجودة في الراديو؟ يعني بجد بجد، يعني أنا دايما عايشة في الماضي، فدايما مرتبطة بالراديو وإذاعة القرآن الكريم. خلينا متفقين إن معظمنا أو في مننا فئة كبيرة قوي لسه عايشين في الماضي ولسه بيعشق حاجة اسمها راديو. أنا النهاردة جايبة لكم منتج لذيذ جدا جدا، حلو هيعجبكم، وخصوصا ست البيت اللذيذة الجميلة اللي طول الوقت قاعدة في المطبخ. المنتج ده هيعجبها قوي. أنا بقى جبت لكم جولن راديو، كتكوت كده جميل قوي، حلو، ممكن تحطيه في المطبخ، ممكن تاخديه في المصيف معاكي. لو رايحة في أي مكان يعني هيعجبك قوي وهيسليكي. تعالوا بقى نفتحوه ونشوفوا المنتج ده شكله ايه ويعني ظروفه ايه. يلا بينا نفتحوا الراديو ونشوفوا الحلاوة اللي جوه. يا جماعة الراديو ده منتج صيني بس لذيذ جدا جدا. بصوا الشياكة والطعامة، شايفين الشياكة؟ شايفين بجد فيه يعني جمال كده، حاجة كده روعة، لذيذ جدا وخفيف. بصوا تقدروا تمسكوه زي الشنطة كده، دي دي من فوق دي جلد جميلة قوي. طبعا في الاريال بتاعه، ممكن لما تيجوا تشغلوه طبعا حسب الإشارة يعني شغال معاكم زي ما انتوا عايزين تجيبوه. هو لذيذ قوي ان هو شغال بطارية وشغال كهرباء. يعني بصوا ده الكابل بتاعه، ده الكابل بتاعه عشان يعني لو حبيتوا ان انتوا تشغلوه بالكهرباء تحطوه هنا اهو، شغلوه من هنا. طبعا الكابل انا بدخله من هنا وبشغل طبعا بحطه في الفيشه ديت، الفيشه بتاعته بشغله كهرباء. ولو انا مثلا عايزه اخده مثلا في البلكونه والبلكونه ما فيهاش فيشه، ممكن اجيب له حجرين من الحجرين الكبار بتوع زمان لو فاكرينها، من جواها بنحط الحجر هنا وبيشتغل بكل سهوله. ممكن لو عايزه تاخديه معاكي البحر تحطي الحجر بتاعه، وجميل قوي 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 قوي. بصوا ديت القنوات كلها. طبعا انا جايباه علشان انا بحب اشغل اذاعه القران الكريم وانا بطبخ كده، جميل قوي، بتديني راحه نفسيه جميله قوي زي ما انتوا شايفين كده. بصوا شكله لذيذ وشكله جميل، وفي كل القنوات اللي انتوا عايزينها بتشغلوا القناه اللي انتوا يعني بتحبوها. ولو الإشارة عندكم ضعيفة بتشغلوا الاريال العادي مفيش زي ما انتوا شايفين كده. تعالوا بقى انا نجربه قدامكم، جايبه انا مشترك هنجربه. بصوا هنا 3 زراير. اول زرار، الزرار ده اللي بيعلي ويوطي، وده اللي بيشغل، وده اللي بيشغل القنوات، يعني اللي بيغير القنوات. اول حاجه انا هجيب المشترك سوري الاريال ارفعه كده، وبعدين بفضل بقى اهو، يعني بفضل اقلب القنوات من الزرار ده، يعني من الزرار ده انا افضل اقلب كده القناة اللي انا عايزاها. في بقى هتلاقي بقى مسلسلات واغاني وحاجات جميلة قوي بتاعت زمان اللي كنا ايه. بص
دي إذاعة القرآن يستقيم الكريم. بصوا وما نقية ازاي، نقية وجميلة تشاءون ازاي. بصوا إلا أن يشاء. حفص عن عاصم رتل علينا القارئ سامعين الشيخ عبد الجمال الباسط عبد بجد. الصمد الإذاعة من القرآن أول الكريم سورة دي القيامة. يعني جميلة قوي ويعني بتريح الأعصاب. في عندكم بقى حاجات ياما بقى، قلبوا بقى زي ما انتوا عايزين، اللي انتوا عايزينه هتلاقوه بالراحة كده. شايفين النقاء بتاع الصوت يا جماعة؟ انتوا سامعين النقاء بتاع الصوت؟ زي ما انتوا كده ماشيين واحدة واحدة كده. اعدلوا الاريال. دي الأغاني، قناة الأغاني. طول ما انتوا ماشيين كده قلبوا بقى، طول ما انتوا ماشيين حركوا كده. هتلاقوا لو الإشارة ضعيفة حاولوا حركوا الاريال، هيجيلكوا كل القنوات اللي انتوا عايزينها. تضحك علي؟ ايه؟ اضحك في عليك؟ مسلسلات كلام ايه كمان يا جايبين. راجل؟ قول لي بصراحة يا حاج، تكونش عايز ترجع في كلامك؟ ايه؟ ارجع في كلامي؟ فاكرين المسلسلات اللي بتاعت ارجع في زمان كلامي الجميلة ديت؟ برضه كان مسلية بقى طول ما انتوا قاعدين في المطبخ كده تشغلوا ارجع حاجة واقول جميلة قوي. مهما كان انت برضه في داري. بتمنى العيبة منك المنتج ده قبلها يكون طول ما انت في عجبكم. داري يا عبد الباسط. عايز بقى للسعر، عارفين بقى الكتكوت الجميل دهوت بكام؟ الراديو دهوت عامل 250 جنيه. جبته من شركة محترمة جدا، شباب زي الورد محترمين جدا. بتتصلي بيهم بيجيبولك المنتج لغاية عندك في البيت. هو ب250 جنيه زائد مصاريف الشحن 50 جنيه، يعني 300 جنيه كل الموضوع. بس هيعجبكم جدا جدا. يكفي ان هو هيسليكم وهيجيب لكم إذاعة القرآن الكريم اللي كلنا بندور عليها وكلنا بنحبوها. بتمنى المنتج يكون عجبكم، وبتمنى الفيديو يكون نال إعجابكم. لو الفيديو عجبكم بقى ما تنسوش تعملوا له شير في كل مكان، وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة عشان يوصل لكم مني كل جديد. كانت معكم عبير العمراوي من مطبخ ماما عبير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.